بحياة كل شخص فينا في مراحل للتعلم. شو هي هذه المراحل وكم مرحلة؟ شي مرة سمعت بحدا انفصل عن ذاته؟ ماذا نقصد بالانفصال عن الذات؟ ومتى وكيف يحدث؟ تابعونا. يقال أن المعلومات التي يتلقاها الإنسان في السنة الأولى من حياته تفوق المعلومات التي يتلقاها طوال عمره، ولكن غالب الناس لا يدركون ماذا يحدث معهم، لأن التعلم بهذه المرحلة بيكون تعلم غير واعي. فإذا أول مراحل التعلم هي التعلم غير الواعي. لهون ما في مشكلة. المشكلة أنه نحن بنوصل لمرحلة بتستمر معنا المرحلة الأولى، يعني بيستمر معنا التعلم غير الواعي بوقت نحن لازم ننتقل فيه إلى المرحلة الثانية. وهذا التباطؤ، هذا الشيء بيسبب تباطؤ بحركتنا العلمية، وبنخسر فرصة كبيرة بمضاعفة علومنا. المرحلة الثانية لما يصير العلم هو خيار عنا، لما يصير العلم متوقف على البذل، متوقف على بذلنا للجهد باكتسابه وبالمطالعة. فإذا استمرار المرحلة الأولى اللي هو التعلم غير الواعي إلى المرحلة الثانية هو بيسبب هيدي الخسارة. بل نحن لازم ننتقل للمرحلة الثانية اللي هي مرحلة إيجاد الوعي تجاه التعلم، لما يصير العلم قرار عنا. بالمرحلة الثانية نحن لازم نكون عم نتعلم بكامل إرادتنا ووعينا وانتباهنا، وللأسف مناهجنا التعليمية والتربية العلمية عنا ما بتساعدنا وما بتأهلنا لنطلع لهذه المرحلة. أما المرحلة الثالثة اللي هي لازم تتحقق ببداية شبابك، اللي هي مرحلة إيجاد الوعي تجاه العلم. وعلامات حصول الوعي تجاه العلم: أولاً تدرك ماهية العلم، شو هو العلم وشو دوره بحياتك، شو هو تأثيره. اثنان، أنه نقدر نربط الأمور اللي عم نتعلمها بمستقبلنا، وكمان نقدر نميز العلم السليم من غيره. ولما ما ننتقل من المرحلة الثانية فمن الصعب الانتقال إلى المرحلة الثالثة. ولما ما يكون العلم أو التعلم عن وعي فهذا الشيء رح يترك أثر كبير كمان بحياتك. كيف بحقق المرحلة الثالثة؟ ولكي تحقق التعلم الواعي لابد من أن نربط العلم بما نحتاج إليه واقعا. عدم ربط العلم بالشيء اللي بنحتاجه نحن واقعا رح يخلي الدراسة تصير كتير مملة. إضافة هون بيصير الانفصال عن الذات. شو بنقصد بالانفصال عن الذات؟ الانفصال عن الذات هو حينما لا يشعر الإنسان بما تريده نفسه واقعا، وهذا ما يجعلنا تحت تأثير الآخرين ورغبات الآخرين. فمنصير نطلب العلم لأجل المدح، لأجل الثناء، لأجل الشهرة، لنوصل لمقام معين عند الناس. فبالتالي رح نضلنا نشعر بفراغ من داخلنا. وهون بنسأل حالنا: ما الذي نحتاجه في الحقيقة؟ هذا السؤال هو سؤال الفطرة. وبعبارة تانية إذا بنسأل: شو هي الأمور اللي أوجدها خالقنا فينا؟ لنعرف الإجابة الصحيحة عن هذا السؤال لازم نعرف شو هي الحاجات الوهمية اللي خلقها فينا المجتمع والبيئة والإعلام. للأسف مناهجنا الدراسية والبيئة العلمية والبيئة المدرسية اللي عنا وأيضا الإعلام دائما بيزرعوا فينا فكرة أنه أنت اطلب العلم لتصير أفضل من غيرك، اطلب العلم لتوصل للشهرة، اطلب العلم لتحصل على وظيفة مناسبة فقط. ولكن فطرتنا عم تطلب أمور أرقى وأسمى من هذه الأمور. فطرتنا عم تطلب العلم اللامحدود، فطرتنا عم تطلب العلم لأنه هو كمال بنفسه. رسالتي إلك أو القاعدة الأولى: أنت عم ترسم مسارك العلمي أنك تعدل وتظبط دوافعك تجاه طلب العلم. ما تطلب العلم لأجل الشهرة، ما تطلب العلم لأجل المعيشة والحصول على مهنة مناسبة فقط. كل هيدي الأمور تحصل لما أنت تظبط وتنطلق من الدافع الصح. وتذكر دائما: من حسنت نيته أمده التوفيق.